عايزه انزل اجيب له هديه. النهارده اول مقابله بيني وبين حبيبي ولازم اجيب له هديه. هظبط نفسي بقى وانزل اجيب له هديه. هنزل اجيب له هديه واجي. المشكله ان انا مش معايا فلوس ومصروفي كله صرفته. الجو حر. ايوه كده جبت له بوكس. الهديه هتعجبه قوي. جبت له هديه اكيد هتعجبه قوي. اخش انام بقى شويه لحد ما هو يجي عشان مش قادره. هعمل ايه؟ انزل قبله وخلاص بقى. ايه ده؟ ايه اللي جابه ده؟ ايه الحاجات دي؟ ايه ده؟ ده جه منين البوكس ده؟ مش مهم، انا هاخده واديه لحبيبي. انا مالي؟ ايه ده؟ هو فين البوكس؟ ده كان هنا انا سايباه. راح فين ده؟ يا لينا كان في بوكس هنا ما شفتهوش. يا نهار اسود، هو بتاعك انت يا ماما؟ ايوه يا حبيبتي، راح فين بقى؟ بصراحه يا ماما انا خدته عشان عيد ميلاد صاحبتي النهارده وانا ما كانش معايا فلوس. الله يخرب بيت امك انت وصاحبتك.